اذكر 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 دائما، اذكر حيوانات معروفة بقلة النوم. يلا. انكسر على حسين. البداية. ما خلينا ننكسر. حسين، اذكر لي حيوان واحد معروف بقلة النوم. ما أعرف. الباندا. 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 الباندا هذا الحلو. لا، خطأ. وحتى إذا معروف قلة النوم ما إجانا، أكو 8 احتمالات أقوى. أستاذ، نقدر نقول الذئب. ذئب. الذئب. الذئب أيضا خطأ. أكو حيوانات أخرى لربما أهم. 8 حيوانات. اذكر لي حيوان من الحيوانات المعروفة بقلة النوم. مرتضى. الثعلب الواوي هو. الثعلب. الثعلب فات فات مو ثعلب، خطأ. والروح إذن على الست هند. هند، شو تقولين؟ اذكري لي حيوان من الحيوانات المعروفة بقلة النوم. الذئب. ما شو قالوا الذئب؟ مو قال، أنت من قال الذئب؟ أنا قلت أستاذ. الذئب، حسين قال الذئب. جيبي لي اسم آخر، يلا حيوان آخر. أنا أساعدك. شنو؟ ما تعرفين؟ لا. يعني بس الذئب، بس الذئب. يلا سامر، دقيقة، لا خطأ. سامر بعدين أسألك، هسه هند ما عرفت. خلينا نشوف الآن. البومة. ها؟ البومة. شنو؟ البومة. البوم.